انا بحس الانسان بهين من نفسه لما بيقارن حاله بالاخرين، مع ما احترامنا تقارني لكل حالك. الاسامي. يا حبيبي عم جاوبك، عم جاوبك. العمى على القد. اصلا كمان ما في شك نسرين انه انت نجمه صف اول بسوريا والعالم العربي. الحمد لله، وانا مبسوطة وفخوره بهذا الشيء، لكل مجتهد نصيب. والله بحياتي ما شايفها، بس لشيء ما شايفها بالتلفزيون؟ بحياتي ما شفتها. فيني اقول لك ما لقيت الرجل يلي انا بحسه بيستاهل نسرين لحد الان. عين حواليك ولا مختار، والله فا اذا عينت بتلاقي حياتي انت. كتف نسرين طافش بعلاقتها مع الرجل على شو بيشهد؟ يعني انا بعتبر حالي انسانه جدا حنونه. يا حياتي انت وهي شو قلبك رقيق. وحنونه لدرجة اني معطاءه بالحب، وبحب اللي قدامي يكون معطاء. انت شو فكر الحب هيك على النزرة؟ ولك يا جودة الحب بده شغل، صدقني الحب بده شغل، بده شغل وخفية. الكريم بشهامته، مشاعره، الكريم بالمشاعر، الكريم. يعني هيك شغلة مبادئ ومشاعر. أنا يوما ما لما رب العالمين بده ياخذ أمانته، يا ريت، عم بمزح سيدي. أول شيء ما بدي حدا يعمل لي عزا. ولادي بقى خلاص ولا خلاص طولي بالك بقى، لأنه أنا ما بحضر عزا ولا حدا، وما بحضر عن سابق إصرار وتصميم. مصمم سيدي مصمم. لأنه بحس موضوع العزاء موضوع بخص الناس يلي فقدوا العزيز والغالي على قلبهم. ولك لأنه إذا الفاس وقعت في الراس كش برا وبعيد، نحن ما دحشنا.